السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان الأعزاء في هذا الفيديو اللي إن شاء الله سيكون تجربتي الشخصية مع شركة الاتصالات في المغرب. مزيان. غادي ندوي على أورانج، غادي ندوي على اتصالات المغرب، وكذلك إنوي ولما لا سنعطيها بعضا من حقها. غادي نبدأ أول حاجة باتصالات المغرب بحكم أنها هي الأولانية اللي دخلت. مزيان. إذا دخلنا شركة اتصالات المغرب وخدمات لينا، يعني 4 ميغا تاعنا كانت كتوصلنا، ما كاينش مشكل، يعني ما نعطيوها حقها. 4 ميغا تاعنا كانت كتوصلنا، كنا خدامين بها بخير وما كانش مشكل. من بعد شنو طرا؟ من بعد تقطعت لا لين ديالنا، لا لين ديالنا كانت كتمشي وتتجي، كتمشي وتتجي، فهمتيني؟ يعني تتسيني، تتمشي تتخدم واحد 14 دقيقة كتقطع، عاوتاني واحد الساعة تخدم شوية تقطع. دورنا للتكنيسيان، دورت للتكنيسيان وبالفعل جا التكنيسيان، ولكن صيفطوا لي واحد التكنيسيان اللي الا جبت غير شي واحد من الزنقه غادي يدير بحالو. نشرب واحد القهوه. علاش؟ شنو دار هاد التكنيسيان زوين جدا الى بغيت تسمو. المهم هاد التكنيسيان جا خدم واحد الفيديو في يوتيوب ب 1080 بي مزيان، طلقوا بحال هكا، الفيديو بقى خدام ليه مزيان، صاف مشى فحالو. قال لك كونيكسيون خدامه. تنقول انا راه ماشي قضيه الكونيكسيون، تنقول انا راه مشكل عندي كتمشي لالين وتترجع تتقطع، راه ماشي مشكله الكونيكسيون، راه مشكله تاع الخط، داك لالين داك الكابل كيمشي وكيجي. لا حياه لمن تنادي، بقدرة قادر. المهم داكشي من عند الله سبحانه وتعالى. خدمات لالين يعني ما كاين حتى مشكل، خدمات لالين. دزت كاع الدي بي تاع 12 ميغا وخدمت بالدي بي تاع 12 ميغا مزيان، يعني ما نكذبوش، خدمت بالدي بي تاع 12 ميغا مزيان. ولكن ديك الساعات الوقت استحزقت علينا، فبالتالي اضطريت انه يا نحبسو يا نشوف شي حل اخر. ديك الساعه خرج الارض ديال اورانج ديال 20 ميغا ب 3000 ريال. 3000 ريال مزيانه، نقدروا نشوفوا من هنا ومن هنا نجمعوها. درنا الارض ديال 20 ميغا من عند شركه اورانج. الشهرين الاولانيه كنخدم 20 ميغا، واخا تكون حتى المسائل الجال ما غتوصلكش باش نكونوا متفقين. وصلتنا الا كتعاقل ديك 8 10 ماكس. نص مزيان، نص هذاك بحال الدي بي اللي كان تيجيني فاش كنت نخلص 5000 ريال، ما كاينش مشكل، خدمت به ومريضنا ما عنده باس. دازت اسيدي واحد 4 شهور 5 شهور هكاك، لا لين تاعي تقطعت. وهذا باش نكونوا متفقين بين قوسين، كون كنا في واحد الدوله اللي هي متحضره كنت نقدر نمشي وندفع واحد دعوه قضائيه وناخذ حقي، لانهم قطعوا لي لا لين ديالي وانا تنخلص الضرائب تاعي. مزيان. تندور لهم ما كاينينش، ندور لهم ما كاينينش، ندور لهم ما كاينينش، ندور لهم ما كاينينش، ندور ما كاينينش، ندور ما كاينيش، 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 ندور ما كاينيش. الله ما تنطنز عليكم، تندور يوميا صباح وعشيه جوج المرات بالتليفون تاعي، بالتليفون تاع الخوالي، بالتليفون تاع الوالده. كندور بكاع التليفونات اللي كاينين، بكاع النوامد اللي كاينين. مزيان. بغيتو الشهود نجيب لكم وليدات الشهد، ها هي. تندور ما كاين حتى حل، وما كايناش شي وكاله ديال اورانج هنا باش نمشي ليها. مزيان. مشيت عند واحد السيد، ما غاديش نذكر سميتو لانه ما كاين لاش نذكرو سميتو، فهمتيني. مشيت عندو. دابا فين هو المشكل؟ دابا عندنا حنا في ايتورير، ما عرفتش انا في باقي الدول، عندنا هنا في ايتورير لا لين ديال اورانج هي نفسها لا لين ديال اتصالات المغرب. يعني الا انت بغيتي دوز الخط ديال اتصالات ديال اورانج ولا ديال انوي، راه كيدوزوا لك البنايه التحتيه تاع اتصالات المغرب. يعني فاش تقطع داك الشيء، اتصالات المغرب خاص اللي يقادو. يعني فاش كدور اورانج كدور لهم هما، ما تينوضوش ولا واحد منهم ما تينوضش. المهم ما كايناش كومونيكاسيون. ما علينا. جاو هادوك اللي انستالوا لي لالين ديال اتصالات المغرب، انا خدام باورانج، جاو صحاب اتصالات المغرب باش يقادوا لي لالين. ما علينا، دوزوها هادي. قلبوا نتوما واش ليغال واش ماشي ليغال، واش قانوني ولا ما قانوني، ما شغليش انا في داك الشيء، تنعاود التجربه تاعي. جاو دويت مع دوك الدراري، قالوا لي راه لالين تاعك تقطعات من التحت. دابا لالين تاعي حيدوها ليا وعطاوها لشي واحد. دابا لالين ديالي انايا كمستهلكين ادفعوا الضرائب المزفته ديالي، حيدوها ليا وعطاوها لشي واحد. ما علينا. فاش رجعوا لي لالين ما كنت ما عرفت شنو، ما رجعش لي الدي بي تاعي. الدي بي تاعي ما كاينش، الدي بي تاعي طاح لجوج. مزيان. ما كاينش على سميتها باقي دي بي ولا كونيكسيون. وبليس انه هذا الروتر هذا اللي كيعطيوكم، هذا الروتر هذا ديال اورون، حيت ليه ستيكر حيت مرضتني ديك اللعيبه. هذا الروتر هذا فيه واحد اللعيبه اللي هي التي ار 069 ما عرفتش 96 واش داك العجب، بمعنى انه راه ممكن يدخلوا لك الروتر تاعك بلا الاذن تاعك. فهمتيني؟ يعني انت مكونيكتي بالواي فاي، ممكن يدخلوا للروتر تاعك، يشوفوا الناس اللي مكونيكتين، يشوفوا الدي بي تاعك، يشوفوا كاع الزمر تاعك. فهذا واحد الاشكال اخر اللي ما بيتش. كذلك الريكلاجات اللي كاينين في هذا الروتر ما تقدرش تعدل عليهم. عرفت ديك اللعيبه كتدخل بسيبورت، ولكن تندوي على الريكلاجات الاساسيه ما تقدرش تفورماتيه، ما تقدرش تفلاشيه، ما تقدرش. هذا تتسالي منه كدير ليها الى المزبله. ما علينا. خدام به اكسس بوينت ما طريقه التوزيع.
حيت الا كونيكتيتو بالواي فاي راه غادي يقدروا يدخلوا ليه، فهمتيني؟ راه هو اليوزر نيم والباسورد والماك ادريس كيدخلوا ليه، وبتي ار 09 كيدخلوا للروتر وغادي يشوفوا شكون كونيكتي شكون ما مكونيكتيش، فبالتالي ما علينا. المهم سالينا مع اورانج، واخيرا وحق الله العظيم ما عرفتي فاش ساليت مع اورانج بحال الا كنت في الحبس وتحررت ودخلت لواحد الحبس اخر. شنو هو؟ دخلت عاوتاني اتصالات المغرب. دخلنا اتصالات المغرب على اخوان مزيان. كانت عندي 4 ميغا مزيان. انا 4 ميغا ما كيفينيش بحكم انه راه تنبغي نقصر، تنبغي نداونلودي، تنبغي نتفرج في افلام. دزنا 12 ميغا. فاش دزنا 12 ميغا شنو فين كاين المشكل؟ 12 لا لين تاعي ما كتسبورتيش 12 ميغا، فبالتالي ملي دوزو ليا الكوموند ل 12 ميغا بحال قلتي واحد اللعيبه في البوطه تحرقت عندي مزيان. يعني لا لين تاعي ما بقاتش. بالمناسبه كاع السكرينات غادي نحطهم لكم ديال كاع التيستات اللي درت. اذا قلت انه لا لين تاعي ما كتسبورتوش 12 ميغا، ملي دوزو ليا 12 ميغا تحرقت واحد اللعيبه تماك. ملي تحرقت ديك اللعيبه تنمشي عند دوك المكلخين اللي كاينين في لاجونس كنقول ليه خويا الله يرحم لك الوالدين. دابا كي بغيت نشرح انايا لهاد الاخ هذا تنقلب على شي حاجه ما كي بغيت نشرح ليه بلي راه انا قاري داك الزمر ملي كان هو باقي في الحفاضه تاع امو. يعني هو حياته كلها ما غتسواش داكشي اللي قرينا، ما كاين لا تواضع لا هم يعزانوا. تقول لي راه قرينا سي ان بي، راه قرينا نيتورك بلاس، راه عرفناكم باش خدامين، راه كنديروا البي في سي 4 ما تنديروش البي في سي 0، راه مقادين كاع الدي ان اس، راه مقادين كاع الاف تي بي ومكونيكتينو هنايا باش ناكسسيو الفايلز تاعنا، راه حلينا البورت 80 في في البي سي في فاكين روتر باش نقدروا نديروا، راه كنديروا الكوس، راه هادي راه الويفي الجيران وجبدناه. ما هما ما عارفينش ليك هاد اللي عارفين المشكل من عندك انت ما كونفيغريتيش الروتر. ما علينا. دور لي تكنيسيان اللي هو عبد الرزاق، هو اللي متكلف بهذا الزمان. شنو قال لي اودي راه حنايا عايشين في جهنم. قال لك راه كذبوا عليك، راك عايش في جهنم، راه متي وقامت الساعه. ما علينا. لا لي انت هنا حنايا ديال هنايا اولا البواطات اللي دايزين لهنايا الامقدار، والبواطات اللي دايزين كدينات اللي حسن ما عرفتش داك الزمر الفوق تما. المهم واحد الربعه البرايص كلهم مشاركين في واحد البلاصه وحده، مشاركين في واحد البواطه وحده، ماشي بواطه ولكن واحد السنتر شي حاجه كلهم مشاركين فيها. يعني واحد لا لين تيهز منها كلشي. داكشي علاش ان داك الديبي اصلا عيان مزيان. قال لك غادي نصيفطوا شي واحد غادي يشوفوا واش عندك شي بلاصه خاويه تماك باش ناخذوا لا لين نركبوا عليك في ديك البواطه وغتخدم عندك 12 ميغا. ما صيفطوا حتى واحد. فاكين شنو كتوقع حتى انا كنت نتوقع تصيفطوا شي واحد. لا صيفطوا لك شي واحد والله. عاود دورت ليه وعاودنا دورنا. قال لك اودي راه ما كايناش شي بلاصه تماك، واخا انني راه مشيت لديك البلاصه وحيت اصلا محلوله عمرها كتسد. قلبتها ولقيت انه اصلا حيدوا واحد الكابل ديال شي واحد تماك ما بقاش خدام بها، يعني كاينه بلاصه خاويه وبلاصه البلاصه اللي مني اليسرانيه كلها خاويين، يعني كاين فين تخشى الكابل، واللي من حتى هو باقي فيه بلايص خاويين، يعني كاين فين تخشى الكابل. المهم اليوم القيامه ونتفاهموا ان شاء الله على هاد اللعيبات. سو من بعد ما قال لك راه ما كاين حتى واحد، قال لك غادي ندوزو لك انا نهبطوا لك ال 4 ميغا حيت هذا هو الحل اللي كاين عندك. الى رجعتي من 12 ميغا ل 4 ميغا راه كيديو لك كيزيدوك 120 درهم في داكشي اللي خصك تخلص. مزيان. ردينا هادشي ل 4 ميغا. ملي ردينا 4 ميغا نفس المشكل، يعني كونيكسيون ما كانش كتوصل كاع ديك 4 ميغا، والابلود عندي زيرو. يعني في كاع التيستات اللي غنوريكم الابلود كاملو زيرو، فبالتالي ما تقدرش تصيفط شي ميساج ولا شي تصوير. الا صيفطتي شي فيديو واه زيد نعز الله لا وصل داك الفيديو بالله. المهم مرحبا بكم في التجربه ديالي مع 6 شهور عام عامين هي هذيك. مرحبا بكم في التجربه تاعي مع عامين مع الكونيكسيون. اذا بقات الشركه ديال انوي، وغالبا هي اللي غادي نجرب ان شاء الله في شهر 10 ولا شي حاجه بحال هكاك، هي اللي بغيت ندخل ونشوفوا. فهمتيني؟ يعني من هنا عاوتاني واحد العام غادي ندير لكم فيديو ابديت على التجربه تاعي مع شركه ديال انوي، تستوى حتى هي كما قلت. الا جاو غادي يدوزوا لي الكابل، راه بطبيعه الحال ماشي انوي اللي غادوز لي الكابل، ولكن صحاب اتصالات المغرب هما اللي غيدوزوا لي الكابل. نهار تفهم نهار غتسطى، هادشي اللي كاين الاخوان. وهذه فقط تجربه شخصيه، وكنصح اي واحد الا كنتي بديت دير الويفي حباس زقالرد. اش غنقول لك؟ الا كنتي بديت دير داك تاع 12 ميغا، هذاك غتشوف انت الناس اللي حداك اللي دايرينو شحال من واحد دايرو وشحال واصلهم، لانه راه دابا من كثرت ما الناس خدامين به كثرت ما راه
معيان فهمتيني، ولا ثقيل. فبالتالي شوف البلاصه فين كاين نتايا، شوف الريزو تاعكم، شوف البواطه تاعكم، شوف شحال باش بعيد انت على السونطار. هادو كلهم خذهم بعين الاعتبار، حيت راه ممكن تندم، وانا ندمت ندما شديدا. هذه الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه، كنتي غير بغيتي دير اتصالات المغرب، اول حاجه نشوف لك ديال 12 ميجا مزيان. شوف لك ديال 12 ميجا، حيت عن تجربه شخصيه خدمت بتاع 12 ميجا مزيان. فبالتالي الا كنتي قاد دخلتها 12 ميجا، دخلتها 12 ميجا واخا غادي تكون 250 درهم مزيان، ولكن راه مزيان. اما الحل الوحيد اللي كاين، اما الحل الافضل اللي كاينين جوج حلول. كاين تدخل الفيبر اوبتيك. الفيبر اوبتيك راه كلنا عارفين انه 100 في الابلود 100 في الداونلود، يعني ما غاديش تلقى فيه مشاكل. الحل الثاني هو ستارلينك. وانا اعدكم شخصيا يا احبتي في الله انه نهار غادي تدخل ستارلينك المغرب غنكون من السباق، ما غاديش نكون من السباقين، ولكن غادي ندخلها وندير لكم تجربه شخصيه تاعي مزيان. دابا هي ماشي ما كايناش في المغرب، ولكن الشركه براسها كتقول لك انا ما مسبورتيش في المغرب، فبالتالي ما بغيتش نكون من الضحايا. انا اصلا ضحيه تاع هذا الزمر كامل. فاش غتدخل غادي دوز عليها واحد عام كاع، نشوفوا كي غاديه القضيه، وديك الساعات نشريوها مزيان. راه تنقول لك كتشري لك بلاطو، فين عطيني شي ورقه. كتشري بلاطو بحال هذا، تحطو بحال هكا في السطح، كتخشي الكابل في الضو، كتوصلك 100 ميجا في الداونلود 100 ميجا في الابلود. فهمتيني، ما كاين لا هبط عند اتصالات شكي ليهم، ما كاينش لا سير لاجونس، ما كاين لا دور صفر شي حاجه، ما كاين لا شوف هاد التكنيسيان. بلاك اند بلاي از دي سي. فالسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى ان القاكم في فيديو اخر وفي حلقه اخرى. وبالنسبه لدروس الفوتوشوب بطبيعه الحال غادي يكونوا غير هاد الايام صراحه الله كانوا بعد المشاكل الحيويه في الحياه. فتهلاو لي في راسكم، وشاركوني آراءكم وتجاربكم. تبارك الله عليكم، وإلى اللقاء.